بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو غادي نشوفو لي زيكار دو كونفيرسيون لا بارتي الثالثة اللي غتكون ابليكاسيون. من بعد ما شفنا لي دو فيديو اللي فاتو شرحنا فيهم لي زيكار دو كونفيرسيون باسيف و لي زيكار دو كونفيرسيون actif. Le 7/11/2019, l'entreprise Firm a vendu des marchandises à un client américain pour une valeur de 2000 USD. La totalité du montant sera payée dans 60 jours. Le cours au 7/11/2019 est de 1 USD كيساوي 9.673 درهم. Le 31/12/2019, le cours n'est plus que de 1 USD كيساوي 9.565 درهم. Le 7/1/2020, le client paye par virement la totalité de sa dette. Le cours à cette date est de 1 USD كيساوي 9.4843 درهم. Travail à faire. Passer toutes les écritures nécessaires au journal de l'entreprise Firm. Donc هذا هو الوكال اللي نحاولوا نخدموا عليه. عندنا في لو 7/11 من العام 2019 حنايا en tant qu'entreprise l'entreprise Firm باعت لا مارشانديز لواحد لو كليون اللي هو étranger supposéنا بلا américain اللي لا فالور ديالها $2000 ولو كور في هذيك لا دات يعني في لو 7/11 هو هذا. و لو كور في لا دات دانفونتير يعني في لو 31/12/2019 هو هذا يعني تبدل. ولو كور كذلك في الوقت اللي خلصنا فيه هو هذا حتى هو تبدل. يعني كاين ثلاثه ديال لي كور عندنا هنايا في هذا ليكزارسيس. و المطلوب لنا نديرو كاع لي زيكريتور نيسيسير في لو جورنال ديال لونتربريز فير. دونك نشوفو إلوستراسيون. لو شيما ديالنا هي هادي. عندنا هنايا ليكزارسيس 2019 وهنايا ليكزارسيس 2020 و بيان سور هنايا لا دات نتاع لانفونتير لو 31/12/2019 و قلنا بلا ما في لو 7/11/2019 l'entreprise Firm باعت لا مارشانديز لواحد لو كليون امريكان اللي لا فالور نتاعها 2000 USD $2000 و لو كور في لو 7/11/2019 هو هذا $1 كيساوي لنا 9.673 درهم. و لو كور في لو 31/12/2019 تبدل لقيناه هو هذا $1 كيساوي 9.565 درهم. دونك الى لاحظتوا هنايا لو كور نقص. دونك هاد لوكا شنو هي؟ هاد لوكا هي écart de conversion actif ou plus particulièrement cas de diminution d'une créance. ومن بعد قالوا لنا في لا دات اللي خلص فيها يعني في لو 7 جانفي 2020 لو كور ولا $1 كيساوي 9.4843 درهم. دونك هذه هي لو شيما سينثيتيك ديال ليكزارسيس نتاعنا. غادي نشوفوا لي زيكريتور اللي خص نديرو لهم لا باساسيون في لو جورنال ديال لونتربريز فير. دونك لا بروميير écriture غادي تكون في لا دات نتاع لا فونت في لو 7/11/2019. دونك بعنا كريدي في الكريدي غادي نديرو فونت دو مارشانديز على ليترونجي لحقاش بعنا لواحد لو كليون اترونجي وفي الديبي غادي نديرو كليون لحقاش كريدي. لو مونطون 19346 اللي هو لو مونطون نتاع لا مارشانديز اللي هو $2000 فوا لو كور ديال ديك لا دات نتاع لو 7/11/2019. دونك عطاتنا 19346. ليكريتور الثانيه اللي غتكون في لو 31/12/2019 غادي نديرو لا كونستاتاسيون تاع ليكار دو كونفيرسيون اكتيف. غادي نديرو في لو كريدي كما شفنا كليون لحقاش لا كريونس تاعي نقصت. وفي الديبي نديرو ان كونت نتاع لا كلاس 3 اللي سميتو ديمينيسيون دي كريونس سيركولونت و المونطون اللي هو 216. كيفاش لقيناها؟ هو ليكار ولا لا ديفيرونس نتاع 19346 و 19130. هادو هما لي مونطون ولا لا فارياسيون نتاع لا كريونس مين كنديرو لابليكاسيون تاع لي دو كور يعني لو كور في لا دات ديال لا فونت و لو كور في لا دات ديال لو 31/12. دونك في لا دات نتاع لا فونت يعني في لو 7/11 لا كريونس كانت هي 19346 لحقاش درنا 2000 فوا لو كور ديال ديك لا دات. وفي لا دات ديال لانفونتير يعني في لو 31/12 درنا 2000 في لو كور ديال ديك لا دات اللي هو 9.565 عطاتنا 19130. دونك ليكار يعني لو مونطون الاول ناقص لو مونطون الثاني عطانا
216 اللي هو écart de conversion actif. في le 31/12 toujours يعني في la même date خص نديرو une provision لحقاش قلنا بما انه راه عندنا واحد الخساره اللي هي محتمله une perte probable ولا une perte latente خص نديرو la constatation تاع la provision باش نحترمو le principe de prudence. Donc في الديبي نديرو dotation aux provisions pour risques et charges financières et في le crédit كنديرو provision pour perte de change اللي هو لو كونت 4506 لحقاش رانا كنخدمو على واحد لا كريونس سيركولونت يعني قل من عام داكشي علاش اون ا موبيليزي لو كونت دو لا كلاس 4. لو مونطون اللي هو 216 يعني لو مونطون le même montant que le montant de l'écart de conversion actif. Les constatations de la provision sur perte de change. Les critères suivants ont été le 1er janvier 2020, يعني الغد ليه غادي نديرو l'annulation تاع l'écart de conversion le même montant اللي هو 216 donc غادي نديرو tout simplement l'inverse تاع l'écriture غادي نديرو في DB client في crédit diminution des créances circulantes où le montant هو 216. في لو 7/11/2020 يعني في لا دات فاش حنايا خلصنا داك لو كليون يعني فاش اونكيسينا لو مونطون نتاع لا فونت اللي بعناها غادي نديرو كليون 34/21 في الكريدي لحقاش صافي ما بقيناش عندنا واحد لا كريونس فيزافي لهداك لو كليون صافي غادي انوليو لا كريونس بلو مونطون تاع 19346 هو 2000 في 9.673 2000 لو مونطون تاع لا مارشانديز بالدولار و 9.673 لو كور نتاع ديك لا دات يعني نتاع لا دات نتاع لا فونت. في الديبي نديرو بونك لحقاش خلص باغ فيرمون والمونطون هو 18968.6 اللي هو 2000 يعني المونطون نتاع لا مارشانديز فوا 9.48 43 اللي هو لو كور نتاع لا دات نتاع لو 7/11/2020. و لا ديفيرونس هي une perte de change propre à l'exercice يعني خسرنا في لي فليكتواسيون تاع لي باريتي دو شونج دولار درهم و لو مونطون هو لا ديفيرونس ما بين لي دو مونطون ما بين 19346 هو هذا و 18968.6 تعطينا 337.4 اللي هي une perte de change propre à l'exercice. او في اللي بيلي نديرو افي دو كريدي ونكتبو لو نيميرو ديال لافي دو كريدي. لا ديرنيير اكريتور غادي تكون في لو 31/12/2020 يعني في التالي ديال العام تاع 2020 اللي غادي تكون كما شفنا في لا فيديو اللي فاتت لانولاسيون تاع لا بروفيزيون لحقاش ولا سون اوبجي. دونك في الديبي غنديرو بروفيزيون بور بيرت دو شونج غادي اون فا ديبيتي داك لو كونت اللي كنا كريديتيناه من درنا لا كونستاتاسيون دو لا بروفيزيون. Au flux crédit, غادي نديرو reprise sur provision pour risques et charges financières 73 بلو ميم مونطون اللي هو 216. Donc annulation de provision sur perte de change. نشوفو le deuxième cas. Le 15/12/2019, l'entreprise firme a acheté des marchandises à un fournisseur français pour une valeur de 1500 euros. La totalité du montant sera payée dans 90 jours. Le cours au 15/12/2019 est de 1 euro كيساوينا 10,74 dirhams. Le 31/12/2019 le cours n'est plus que de 1 euro كيساوي 10,53 dirhams. Et le 15/3/2020 l'entreprise paye par virement la totalité de sa dette. Le cours à cette date est de 1 euro كيساوي 10,67 dirhams. Travail à faire, passer toutes les écritures nécessaires au journal de l'entreprise firme. Donc, dans le cas, l'entreprise firme, il y a les chérats la marchandise, mais ou le fournisseur d'ILH étranger toujours, mais dans le cas, c'est un français. Ou la valeur de l'achat est 1500 euros. Le délai de paiement est 3 jours, c'est union. Le cours, la date de l'opération est 10,74. La date d'inventaire est 10,53 ou la date de paiement est 10,67. Donc, on a 3 cours à déchauffer le traitement comptable. Donc, le schéma est هادي باش نفهموا مزيان l'exercice. عندنا هنايا l'exercice 2019 العام تاع 2019 وهنا l'exercice 2020 وهنايا la date d'inventaire le 31/12/2019
وقلنا بلا ما في لا دات ديال لو 15 12 2019 حنا اون طونك انتربريز شرينا لا مارشانديز من عند واحد لو فورنيسور اللي هو فرونسي. لو مونطون 1500 اورو ولو كور كان 10.74 في لا دات ديال لو 15 12 2019 ولو كور في لو 31 12 2019 ولا يساوي 10.53. دونك كيما نلاحظوا حتى هنايا لو كور تبدل، كان هنايا كيساوي لنا 10.74 بوغ شاك اورو وهنا ولا يساوي 10.53 درهم بوغ شاك اورو. دونك لو كور كيما كتلاحظوا نقص. دونك هاد لو كا سي كوا؟ سي لو كا دو l'écart de conversion passif et plus particulièrement diminution de dette. من بعد قالوا لنا في لا دات ديال لو 15 3 2020 لونتربريز خلصت كاع لا دات نتاعها ولو كور كان هو 1 اورو كيساوي 10.67 درهم. دونك نشوفوا لو تريتمون كونطابل. لا بروميير ايكريتور غتكون في لا دات دو لوبيراسيون ميم عندنا اشا دو مارشانديز 61 11 وعندنا فورنيسور لحقاش شرينا ا كريدي. لو مونطون هو 16110 والحساب ديالو هو هذا 1500 يعني 1500 اورو لو مونطون تاع لا مارشانديز فوا 10,74 اللي هو لو كور نتاع لا باريتي درهم اورو في لا دات دوبيراسيون اللي هي لو 15 12 2019. وهنايا نكتبوا لو نيميرو ديال لا فاكتور. ابري في لو 31 12 2019 يعني في لا دات دانفونتير غادي نديرو نكونستاتيو ليكار دو كونفرسيون. عندنا l'écart de conversion في هذا لو كا سي ان écart de conversion اللي هو باسيف او لو كا نتاع لا ديمينيسيون دي ديت. وحنا كيما شرحت في لا فيديو اللي فاتت ولا فيديو اللي قبلها قلنا لو كونت فورنيسور كيطلع في الكريدي كينزل في الديبي. دونك بما انه عندنا هنايا اون ديمينيسيون دو ديت فورنيسور بما اننا درنا في الديبي يعني انه لا ديت اللي كانت عندنا نقصت. دونك داكشي علاش درنا في الديبي فورنيسور ولا كونتربارتي هي واحد لو كونت نتاع لا كلاس 4 اللي هو 4702 ديمينيسيون دو ديت سيركولونت. لو مونطون هو 315 يعني لا ديفيرونس في لي بين نديرو انجسترومون ديكار دو كونفرسيون باسيف. كيفاش درنا حسبنا 315 هي لا ديفيرونس ما بين 16110 و 15795 يعني لو مونطون نتاع ديك لا مارشانديز فوا لي دو ديفيرون كور هما هادو في لا دات نتاع لو 15 12 2019 يعني لا دات نتاع لوبيراسيون. لا ديت كانت هي 16110 لحقاش 1500 ضربناها في لو كور نتاع ديك لا دات. من بعد في 31 12 2019 يعني في لا دات دانفونتير لا ديت ولات 15795 يعني 1500 المونطون نتاع لا مارشانديز بلورو فوا 10.53 اللي هو لو كور نتاع لو 31 12 2019. دونك لا ديفيرونس هو l'écart de conversion passif نتاع 315. من بعد لو 1er janvier 2020 كنديرو l'annulation تاع l'écriture. في الديبي نديرو diminution des dettes circulantes. في لو كريدي كنديرو فورنيسور يعني درنا جوست l'inverse نتاع l'écriture بلو ميم مونطون اللي هو 315 annulation de l'écart de conversion passif. من بعد في لو 7 11 2020 نديرو في لو كريدي بونك لحقاش حنايا صافي خلصنا ديك لا دات اللي كانت عندنا. في الديبي غادي نديرو فورنيسور لحقاش صافي ما بقاش عندنا اون دات. دونك غادي نانوليو لو كونت فورنيسور 44 11 لو مونطون هو 16110. بالنسبه للمونطون تاع لا بونك هو 16005. قبضنا لو مونطون نتاع لا مارشانديز بلورو ضربناه في لو كور نتاع هاد لا بيريود نتاع هاد لا دات لو 7 11 2020. وهنايا قبضنا لو مونطون نتاع لا مارشانديز بلورو ضربناه في 10.74 هو لو كور ديال لا دات نتاع لوبيراسيون لا دات فاش حنايا شرينا لا مارشانديز. و ليكار كيما كتلاحظوا كوريسبون ان غان دو شونج هنايا ماشي اون بيرت نتاع 73 31 هو لو كونت نتاع لو غان دو شونج. و لو مونطون هو ليكار ما بين لي دو فالور 16110 و 16005 عطانا لو مونطون نتاع لو غان دو شونج propre à l'exercice. وفي لو ليبيلي نديرو avis de débit numéro ونكتبوا له النيميرو نتاع لا بيس جوستيفيكاتيف.